السلام عليكم. هذا أول فيديو لي بالقناة. يعتبر هذا الفيديو أول فيديو بالقناة. تكتبوا لي بالتعليقات نزلت فيديو. طبعا هذاك الفيديو مو مثل هذا، متعوب عليه من ناحية كل شيء من المونتاج والصور المصغرة. وإن شاء الله بالمرحلة الجاية راح تشوفوا في تطور ملحوظ في الصور المصغرة والمونتاج. لهيك الفيديوهات الجاية راح تكون حريقة يا شيخ. لهيك لا تحط لايك واشتراك وتفعل جرس التنبيهات علشان تشوف وما ترحلك المقاطع اللي بدي نزلها، لأن المقاطع اللي راح تنزل على القناة راح تكون مقاطع أسطورية بمعنى الكلمة. ولهيك بدون ما أطول عليكم خلونا خلونا نبدأ. نبدأ. 2000 years later. واليوم حنتكلم عن محتوى جاشيا لايف. محتوى جاشيا لايف من أسوأ المحتويات في اليوتيوب، وحنتكلم الأسباب اللي خلته تكون من أسوأ المحتويات اللي في اليوتيوب، وليش هو محتوى سيء والعالم كتير اتحكت عنه انه محتوى سيء. ومحتوى جاشيا لايف، محتوى جاشيا لايف هو له أسباب خلته محتوى سيء. المحتوى السبب اللي خلاه سيء المحتوى اللي قاعد يتقدم. المحتوى اللي قاعد يتقدم فيه محتوى غير أخلاقي، صار فيه انحراف في الفترة الأخيرة. وفي صناع محتوى قاشية لايف ينزلون مقاطع مو لازم تنزل، وأصلا اليوتيوب لازم يعطيه كوبي رايت ويحذف المقطع على طول. ولكن اليوتيوب ما أعرف إيش صاير له بالفترة الأخيرة، ما قاعد يرسل إشعارات ولا شيء. لهيك اليوتيوب لازم يعطيه علامة صفراء ويحذف المقطع، لأن المقطع لازم ما يستهدف يستهدف الكبار، ولكن في صغار تتفرج على هيك مقاطع. يعني صراحة أنا لو فيني أجيب لكم مقطع وأحط لكم إياه كنت جبت لكم، بس ما فيني. اليوتيوب يعطيني علامة صفراء كوبي رايت، يفقع وجهي دغري بكوبي رايت. لهيك المقطع بس رح يكون فيه حكي. وطبعا يا جماعة انه محتوى جاشيا لايف من الاسباب اللي خلته تكون من اسوأ المحتويات اللي في اليوتيوب. السبب انه هو محتوى انيميشن، ولكن مو مثل محتوى حسن عبد الله ومجدي وابو كمامة. محتوى جاشيا لايف، محتوى جاشيا لايف مو مثل محتوى الانيميشن اللي قاعد ان احنا بدنا نتابعه. لا، محتوى الانيميشن قاعدين يتعبوا عليه بالرسم وبالمونتاج وبالاصوات وبالمؤثرات الصوتية والتحريك وبكل شيء حرفيا. مو مثل فيديو تقعد انت تدخل اليوتيوب علشان تتفرج على فيديو وتروح الملل وتستفيد وتتسلى وتترفه. اما تيجي تفوت على محتوى جاشيا لايف، على فيديو من جاشيا لايف، ما فيه صوت صامت، يكتبوا لك عبارات من تحت، وما فيه التحريك سيء مرة. يا شيخ ما في اي السبب يخليك انك تتابع هيك محتوى صراحة. جودة كمان، جودة الفيديو ما بجيدة. وكمان المحتوى اللي قاعد يتقدم مثل تابع حسن عبد الله او ابو كمامة، هدول محتويات تتابعها من جد، يعني تستمتع وانت تتابع هيك محتويات، مو مثل محتوى قاشية ما في صوت، ملل، الفيديو صامت وكل شيء. يعني ما في، يعني من وجهة نظري محتوى قاشية لايف من أسوأ المحتويات في العالم، مو بس في اليوتيوب صراحة. انه مثل هذا المحتوى ما لازم ينعرض على اليوتيوب صراحة. اللي نرفزك اكثر انه محتوى كاشيا لايف قاعد يجيب مشاهدات ويرتفع وينشهر كمان اكثر واكثر. يعني تلاقي قناة فيها 100,000، تلاقي فيديو موصل اكثر من الاف المشاهدات. يعني هذا اللي يخليك تنرفز وتعصب بشكل مرة وبشكل مو طبيعي. وصراحة انا مو اتكلم عن قل محتوى قاشيا، لا، في اشخاص ينزلون محتوى قاشيا لايف ولكن باسلوب جميل وراقي ومونتاج ومتعوب عليه، مو مثل بعض ينزلوا لك فيديو يقعدين انحرافي. يعني فيديو صراحة ما لازم نظلم نحن الكل، في مو الكل، في منهم ينزلوا لك محتوى جميل صراحة، محتوى جميل.
وهذا الأسباب اللي خلت المحتوى قاشية لايف من أسوأ المحتويات اللي في اليوتيوب. وأتمنى يا جماعة يكون أنا عجبكم الفيديو. لا تنسونا من زر اللايك والاشتراك، تفعلوا جرس التنبيهات. وفي أمان الله. صحيح قبل ما نخلص الفيديو حاب أقولكم كل أسبوع في فيديو. ليش كل أسبوع في فيديو؟ لأن محتواي صعب يلتقى أفكار وبس. وهيك بدون ما نطول عليكم، السلام عليكم.